السلام عليكم، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كي قيلتو هذا النهار؟ مزيانين؟ السبت يكون مبارك ان شاء الله، وسيمانه تكون مباركة ان شاء الله يا ربي. والصهد يكون سخون سخون سخون. والصهد راه سخون اخوتي، راه ما نقولكمش على الصهد كي دايرة. الحرارة. الحراره. ايوا خوتي، دابا من الغلا ديال الدجاج، ها انتم اخوتي. راه خاصنا نكونوا مقاطعون الصراحه. هذا راه كان عندنا شحال هادي. حنا ما نشريوش، ودابا خوتي غير شوية بحال اللي غير كندوقو كنديرو هكا. حيت الانسان غيشري الدجاج غالي. هذا ما يشري اللحم ويطيبو. لا، كان شحال، أوه، اللحم سهلتيه. هو راه كاين 100 درهم. حتى هو غالي. الدواره اللي كتقولي حتى هي غاليه. ويلي ويلي. اللحم الراس حتى هو 1400. راه كلشي غالي اخوتي، كلشي غالي هذا النهار، هذا العام هذا، زعما لا اله الا الله ان محمد رسول الله. ال dessert. كلشي غالي. الا ما كانتش اخوتي الشكاره عندك غليظة راه ما تشري حتى حاجه. زوينة اليوم. الشكاره غليظه. بحال دابا خوتي، انا والله ما كذب عليكم، كندوز كندير له غير هكا كنديرو، لحقاش علاش ما عندنا باش نشريوه. الا شرينا كنشريو نص كيلو. لا، الدجاج غالي. لا، ال dessert. ال dessert كلشي غالي، ال dessert، الدجاج، كلشي. كلشي غالي اخوتي، واللي عنده تبارك الله الوليدات وداك الشيء وهذا راه كيلو ما يقدر له والو. كلشي غالي. اخوتي، حنا غير كنرقعوا صافي، ما نكذبش عليك، غير كنرقعوا، راه حنا ماشي تناكلوا. ومولف الانسان في الصيف كتلقاي ال dessert عنده عا في الدار، ها العنب، هذاك الكرموس، يعني كان شوية رخيص. والله العظيم اخوتي، انا كرموس دقناه خطره وحده ودقناه ب 360. غالي. والولاد اخوتي وداك الشيء ما قدش، غير كيلو ب 360 وما قدناش. الوليدات خصهم 3 4 لواحد، هادي هادي هادي، وغير كيهزوا ال dessert. ولكن هاد العام اخوتي، لا اله الا الله ان محمد رسول الله، زعما رحنا ضعنا بزاف وجانا الغلا بزاف، وعمر هاد العام ما كان. هاد العام الغلا. هاد العام اخوتي عمرو ما كان في الدنيا. ايوا كنطلبوا من المسؤولين يرخفوا علينا شوية. ويرخفوا علينا من هذا الغلا ديال الدجاج والغلا ديال اللحم والدجاج بزاف، وهاد المواد كلها يرخفوا علينا منها شوية، الله يسهل عليهم. رحنا عيينا زعما، اللي عنده وليداتو وعنده مسكين الكرا وعنده باش بغا يعيش، ما عندوش باش يعيش. ما عندوش اخوتي باش يعيش. راه بنادم ماشي فيش ويقول انا عندي وداير وهادي وهادي وهادي، راه مخير فينا خوتي، راه ما شبعانش بكرشو، لحقاش قوة الغلا. الغلا بزاف. عيينا نصبروا وعيينا ما نكايدوا وعيينا، ولكن عيينا وقف حاشاكم، وقف الحمار ديالنا، وقف العقبة. صافي. ايوا كنطلبوا الله سبحانه الا هو اللي يرخفوا علينا المسؤولين، الله يسهل عليهم ويردوا لنا الحالة كيفاش كانت. واش اخوتي كنتي زمان كتجيبي 100 درهم كتدير كروسه، كتجيبي فيها فروج، كتجيب فيها الخضرة، كلشي، كتجيب فيها كلشي، كتجيبيه فيها. 100 درهم تجيب لك العطريه كاملة بشكل. دابا 4000 وما كتجيبش لك كلشي. اخوتي ما تجيبش 4000 كتديها والو، وما كاين وداك الشيء الله يستر فيه الهبة والرهبة. وما دابا لا سالات لك البوطه خلاص، لا سالات لي وغير بين البوطه وخضيره من السويقه، ها هي 100 درهم. والخضره عرفتي جبتي 1000 ريال الخضرة راكي غير جيبيها هزاها هكا في ميكا غير في يديك. ايوا لا اله الا الله ان محمد رسول الله. اما لا جيتي تجيبي البوطه سالات لك مع شي صباح وجيتي تجيبي البوطه وعندك غير 100 درهم، ها 1000 ريال مشات، غتجيبي دجاجه ما خاصك انت باش تزيدي باش تكملي الدجاجة. ودابا حتى الناس دابا بقاو كي 560 هذا 560 ريال. الا بغيتي تجيبي دجاجه فيها غير 2 كيلو خاصك تزيدي على 100 درهم باش تجيبي البوطه وغير دجاجه بلا خضرة بلا زيت بلا اي حاجة. اخوتي لا اله الا الله ان محمد رسول الله. يعني المسكين راه مقصح. شتي الانسان راه كيدوز باش ما عطا الله، ولكن المسكين مسكين راه راه مقصح. بحال اللي عنده 5 الاولاد، 6 الاولاد، 7 الاولاد، كاري ولا على ما اظن كيكري ب 30، دابا حتى الكرا ولا غالي. يعني كي غيدير هذا الانسان وكيكون خدام 70 درهم، 60 درهم، 100 درهم كاع. 100 درهم حنا نديرو كاع، كي غيدير ليه هذيك 100 درهم؟ 100 درهم ما تجيبش ليه حتى البوطه والدجاجه. والو اخوتي والو، الله يدير. فينا هو الكرا، فينا هو الماء والضو، فينا هو الصير. زعما الله يدير لينا شي تاويل د الخير وصافي. المشاهدين ديالنا راه المسكين مسكين راه ما غيعيش في هذا الوقت. ها انتم المشاهدين دابا وليداتي ماشي شي خدامه مستقرين. وهكاك اخوتي راه مقابلين وليداتهم وداك الشيء. فين غنقول لهم انا على هاد اليد؟ فين غادي نقولها لهم؟ انا ما عنديش نقولها لهم، لحقاش هما مساكن يلاه مقادين مع وليداتهم، يلاه مقادين مع الصير ديالهم. اخوتي راه كلشي تغلب، مغلوبين ما الناس. نكذبوش عليكم. مغلوبين راه الناس. كلشي تغلب، راه ما كرهوش ولادي ولا ولاد الناس ولا كاع ولي والديهم مساكن مرض ولي راهم ما الله يحسن واصلينش. العوانه. راه ما واصلينش اخوتي باش يداويوهم وباش يديروا وباش يفعلوا. وعاد المشاهد اللي عنده بحال دابا اللي عنده شي مرض مزمن ما حيتو مسكين للدوام، صراحة الله يلطف بينا وصافي. الوقت غادا وكتغير، الوقت بزاف قصاحت قصاحت وقصاحت بزاف. وليتي كتسمعي القتيله على الجاد، وليتي كتسمعي المنكر على الجاد، وليتي شحال من حاجة. اذا الوقت خيابت بمعنى الكلمة. اما شحال هادي كنتي ديك 100 درهم كتمشي للسويقه تجيبي منها الدجاج، وعلى ما اظن راه مشاركين معاكم واحد الفيديو شحال هادي عاوتاني على الغلا، لا غلاء الاسعار. احنا عاود رجعنا عاوتاني، الا ما غلاتش الخضرة كيغلى الدجاج، ما غلاش الدجاج كتغلى الخضرة، ما غلاتش الخضرة ها البوطه كتزاد. اذا حنا ماشي كنعيشوا في واحد الوقت اللي يعني كتحسن فيه الوضعية، لا عاد ما كتزيد تقصح بزاف. اذا المشاهدين راه الوقت بدات كتصعب بزاف بزاف، الله يلطف بينا وصافي. هادشي اللي غنقولوا، ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. وراه حنا عرفتي راه حنا لا اله الا الله ان محمد رسول الله. الوقت لا اله الا الله ان محمد رسول الله. بغيتي تعجني غير خبيزه خصك طحين وخصك ما هي وما يقولوها، ضروري خصو يكون في الدار. ومشيتي تشري الخبز 6 الخبزات 7 الخبزات ما كيقدوكش. لا ما يقدوكش، ما كيقدوش. ولاو عرفتي تا هما تطوروا مالين الخبز كيديروا غير خبيزه قد هكا بدرهم. شنو غتقدي لك؟ ما غتقدي حتى حاجة، باخص اللي عنده الوليدات ما تكفيش. الا عطيتيها لوليد صغير ياكلها كاملة. وكان ويا ربي تسمح لي امي، الخبز ديال الزنقة كيكون فحال الفرشي. ماشي بحال الدار كتاكلي غير دغيمه كتشبعي، وهذا كضربي جوج خبزات وما كتشبعيش. ما كتشبعيش، داير بحال الفرشي سبحان الله، ما فيش البركة. الله يستر الوقت، الله يستر خيابت بزاف والله العظيم وليداتي لا خيابت الوقت. الله يدير شي تاويل ديال الخير، الله يصوب وصافي. الله يبدل لينا الساعة امي، هادشي اللي كنطلبو. ها انتم شوفوا يلاه كتقادا كتعاود خصك تجيبي الزيت، عاود خصك تجيبيه وما بقاتش بحال اللي كانت. مازال الزيت واقيلا طاحت شوية امي، لا طاحت الزيت شوية. لا شوية شوية، الزيت هو الخبز، ماشي الزيت هو الخبز، ولكن تا هو امي اساس في الدار، تا هو اساس في الدار. اساس في الدار، ولكن خصنا كلشي يتقادم. غير بنادم القلي، بنادم كينقص من القلي، حيت الا قليتي جوج خطرات مشات هادي، ولا 3 خطرات مشات هادي. صافي ياك. وليت هو القلي مضر. ايوا الله يدير لينا الخير. والمشاهدين ديالنا امكم يامنه كتبغي تشارك معكم اي حاجة، كنقولها لكم في اي فيديو، اي حاجة كضرها كتقولها. كي كانت زوينة كي كانت خايبة، هي عندها كلشي عادي وما كتفكر ما حتى شي حاجة. كتجي كتقول للمشاهدين ديالها ان نشارك معكم اي حاجة بسيطة كثيرة كما كانت، ياك امي؟ اييه. ايوا هادشي اللي كاين. وليداتي وبنياتي راني كلشي كنشاركو معاكم، وحتى شي حاجة ما هي مدرقه عليكم، والله يسهل عليكم ونهاركم مبارك. يلا همي و like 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 like. وكتبوا لكم يامنا les commentaires ودعموها باش تطلع لها القناة شوية وصافي. الله يسهل عليكم، الله يسهل عليكم، نهاركم مبارك.